بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. حياكم الله مشاهدي الكرام، وأسعد أيامكم بالخير واليمن والبركات. سنتعرف في هذا الدرس كيفية إنشاء تعليق وإدراج بعض الرموز الخاصة التي تسمى Entités. إذن أولا نبدأ بالتعاليق Commentaires. فالمبرمج عند برمجة صفحات الويب يحرر بعض التعاليق لتوضيح مراحل الإنجاز مثلا، أو تفسير كود معين ليسهل عليه تعرف هيكلة الصفحة بعد العودة إليها بعد فترة طويلة. ولكتابة التعليق نقوم أولا بفتح الصفحة الأساسية التي أنتجناها سابقا، والتي سنعتمدها أرضية لجميع الصفحات إن شاء الله. إذن لإدراج التعليق نقوم بفتح الوسم، ثم نضع علامة تعجب، وبعدها عارضتين صغيرتين تيريسيس، فتلاحظون أن ما بعدها قد أصبح بلون رمادي. ثم نكتب التعليق الذي نريده، وبعد ذلك نضع عارضتين ونغلق الوسم. وبهذه الطريقة أكون قد كتبت تعليقا. ويمكننا كتابة التعليق على عدة أسطر، حيث لا توجد مشكلة في ذلك، حيث نقوم بإنزال العارضتين ورمز إغلاق الوسم إلى الأسفل، ونكتب تعليقاتنا على عدة أسطر. وهذه الطريقة في إدراج التعليق هي خاصة بصفحات ال HTML. أما في صفحات ال CSS أو صفحات التنسيق فسنتعرف على طريقة أخرى إن شاء الله. الآن بعد أن انتهينا من التعليقات سنذهب إلى النقطة الثانية، وهي الرموز الخاصة أو les entités. وقد كتبت سابقا نوع التشفير HTML5 وهو التشفير الذي أنصحكم بكتابته، لأنه يعرف جميع الحروف وجميع لغات العالم، مثلا علامات الترقيم، les accents إلى غير ذلك. وهناك أنواع أخرى من التشفير، مثلا ISO 4856 واحد. إلا أن هذا التشفير HTML5 يجنبنا مجموعة من أخطاء الترميز في صفحاتنا، إلا أن هناك مجموعة من الرموز الخاصة يجب كتابتها بطريقة خاصة، مثلا رمز أكبر أو أصغر. كما تلاحظون فهذه الرموز تم استعمالها من قبل الوسوم لباليز. إذا كتبناها هكذا مجردة فقد يلتبس على المتصفح ترجمتها، وبالتالي نكتبها بشكل مغاير باعتماد les entités. كيف ذلك؟ إذن لكتابة رمز أصغر مثلا نأخذ رمز اسبرلويت، وهو هذا الرمز كما تشاهدونه في الصورة. بعد ذلك كلمة LT، وتعني باللغة الإنجليزية less than، ثم فاصلة منقوطة. أما بالنسبة لكتابة رمز أكبر فنعتمد نفس الطريقة، رمز اسبرلويت ثم كلمة GT greater than ثم فاصلة منقوطة. ويمكن أن أكتب مثلا A أصغر من B، أو أكتب مثلا X أكبر من Y. الآن ماذا لو أردنا أن نكتب رمز اسبرلويت نفسه؟ الأمر سهل جدا. نكتب اسبرلويت كمقدمة، ثم بعد ذلك نكتب أمب، وبعد ذلك فاصلة منقوطة. نكتب مثلا U and V. هذه 3 رموز أساسية سنضيف إليها مثلا إذا أردنا منع الكلمة من الانقسام حتى ولو تم تصغير حجم الصفحة كثيرا، يمكن أن نستعمل رمز اسبرلويت ثم NB no break space ثم فاصلة منقوطة،
مثلا أكتب هنا A B، وهناك مجموعة من الرموز الخاصة. يمكننا الذهاب إلى هذه الصفحة فنجد العديد من الرموز. ننزل إلى الأسفل فنرى كيفية كتابة جميع الرموز الخاصة باستعمال لغة ال HTML. وهنا كذلك بعض الصور. مثلا تطرقنا سابقا إلى هذا الرمز، ثم عندنا رمز الاقتباس أو رمز التنصيص يمكننا أن نكتبه بهذا الشكل اسبيرلويت كود، ثم رمز أصغر وأكبر تعرفنا عليهما سابقا، ثم بعض الرموز الخاصة مثل رمز سي ورمز آر يمكننا أن نكتبها بالصفحة. مثلا سبيرلويت كوبي فاصلة منقوطة، وأكتب مثلا اسمي للدلالة على حقوق الملكية. بعد أن انتهينا نقوم بتسجيل الصفحة كما اعتدنا سابقا. نذهب إلى فايل أو فيشي، ثم Save As أو Enregistrer sous، ثم الذهاب إلى باج وتسمية الصفحة بالمعايير السابقة. نكتب مثلا Commentaires et Entités ونحفظ. الآن نذهب إلى الملف ونقوم بفتح الصفحة. إذن كما تلاحظون تم إظهار المحتوى الذي تم إنتاجه سابقا. كملاحظة فقط، الكود الذي كتبناه في عدة أسطر يظهر لنا في سطر واحد، وهذا شيء عادي لأن الذهاب إلى سطر جديد يتم عبر وسوم خاصة. هذا يعني أننا لو كتبنا العديد من الجمل في سطور عديدة فستكتب في سطر واحد. وبهذا نكون قد تعرفنا على طرق كتابة التعليقات والرموز الخاصة. أتمنى أن يكون الدرس واضحا وسهلا، وإن أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.